اسمي كردة. كنت هالوحدة لأهلي وكنت مدللة، كنت مرتاحة وعايشة بعز ونعيم. فبسنة 85 توفى والدي الله يرحمه، وحملت المسؤولية أني وحدي وياي بس والدتي، وظليت ويا والدتي تقريبا همينة ورا ما توفى والدي 7 سنوات وتوفت والدتي. وتعرفون الوالدة من الابن أو البنت تفقد والدتها كلش صعبة، فظليت وحدي أني بالحياة، كلش عانيت. ورغم معاناتي وما عندي أحد ظليت عايشة ومستمرة بالحياة. ويا قبل ما تتوفى والدتي كانوا يجوني هواية خطابة، بس كنت أرفض الزواج لأن على مود والدتي ما أقدر أعوفها وحدها. فإلى أن توفت نصحوني الأهل والقرايب والجيران، قالوا ما يصير أنت تبقين وحدك، وراك كبر ما عندك أحد، فلازم تتزوجين، يصير عندك أطفال يشيلوك بالكبر. فهي كلها قسمة ونصيب، رب العالمين كتب لي أن اتزوجت أبو عبد الله. أبو عبد الله ألف رحمة على روحه، إنسان ما أعرف شو أقول عنه، رجال يقدر يحترم المرأة كلش، وعوضني عن حنان أمي وأبويا وعن التعب السنين كلها. بس مع الأسف أبو عبد الله، ولو ما يصير واحد يقول مع الأسف، لا اعتراض على حكم رب العالمين. عشت وياه فترة ورب العالمين أخذ أمانته. فعندي أطفال 2، أني ولد 2. فمن توفى أبو عبد الله أول سنة عندي بالبداية انصدمت صدمة كلش قوية بوفاته، لأن بقيت وحدي وأطفالي صغار، ما أعرف شو أسوي، شلون أدبرها، شلون أعيش، شلون أعيشهم. وبقيت كانت عندي سيارة، أني سيارة موديل قديم. فنصحوني همين الجوارين واللي داير مداري، قالوا لي أم عبد الله اشتغلي بالسيارة، على السيارة خطوط ودي وجيبي، وانتي دا تودين أطفالك واشتغلي خط. فوالله توكلت على رب العالمين واشتغلت بسيارتي هاي التعبانة، الحمد لله والشكر. قمت أودي خطوط وأجيب خطوط إلى فترة سنة. ورا السنة السيارة تعبت بعد، ما قامت تشتغل، وما عندي يعني أصلح السيارة، عفتها بباب البيت. فورا أسبوع جتي جيراننا قالت لي أم عبد الله أكو شركة مال تاكسي مال نساء، بينك تاكسي، فليش ما تروحين تقدمين؟ فأني يعني بصراحة فرحت بهاي الشغلة ورحت قدمت واشتغلت سائقة تاكسي نساء. بقيت سنة على هالشغلة هاي، كنت أتعب كلش، أتعب من الصبح من 7 لل 12 بالليل، وراتب قليل، بس كنت أقول الحمد لله والشكر ما يخالف، المهم أكو عندي راتب الحمد لله. سنة وعزلت الشركة. ورا ما عزلت الشركة ظليت كلش حايرة وكلش قلقة، لأن عندي أطفال 2 ما أعرف شلون أعيشهم والحياة صعبة. فوالله أهل الخير هواية قالوا لي أم عبد الله، تقريبا قعدت 6 شهور ورا ما عزلت الشركة. جتي واحدة همينة من اللي أعرفهم قالت لي أم عبد الله أني راح أعطيك مبلغ من المال دين، واشتري لك سيارة زينة حديثة واشتغلي بيها. فالحمد لله والشكر اشتريت سيارة صغيرة هي على قد الحال، ودا أشتغل بيها أني هسه خطوط، عندي طلاب وطالبات المدارس، وزائدا ورا الخطوط أشتغل سائقة تاكسي نساء، يخابروني الجوارين والمعارف، والحمد لله والشكر. وظلت أني عندي إرادة، وهاي الإرادة من رب العالمين الحمد لله والشكر. صح تعبانة كلش تعبانة، بس الحمد لله والشكر أني
مرتاحة الحمد لله، دا أشتغل أني بشرفي وبتعبي. شكرا جزيلا.